أمران إذا اجتمعا للناس في بيوتهم عظمت البركة في البيوت وذهبت الشياطين عن البيوت. أمران: التسمية عند الدخول، إذا فتح الباب يدخل يقول بسم الله، وإذا وصل إلى أهل البيت قال السلام عليكم. هذان أعظم أسباب البركة في البيوت وذهاب الشياطين عن البيوت. إذا دخل عند فتح الباب يقول بسم الله يدخل. إذا فعل ذلك بقي الشيطان في الخارج، لأنه ما يستحل الشيطان البيوت إلا بماذا؟ إلا بترك التسمية. إذا تركت التسمية قال لأعوانه أدركتم المبيت ادخلوا. وهذا يؤكد على أمر، وهو أن كل داخل ماذا يسمي؟ الولد والبنت والأم والأب والأخ والأخت، كل داخل يعلم عند الباب يقول بسم الله، لأنه إذا فرط واحد من أهل البيت في التسمية عند الدخول استباح الشيطان الدخول من خلاله. مثل أيضا استباحة ماذا؟ طعام يستبيح الطعام بواحد لا يسمي على الطعام، لا يسمي.